grade 7 reading, A Man on the Moon. Let's now listen. A Man on the Moon. Genre: explanatory text with speech. The space race started after World War II. The United States and the Soviet Union had emerged from the war as the two most powerful countries in the world. They had different systems of government. The United States was the champion of democracy, while the Soviet Union was a defender of communism. Both countries wanted their form of government to succeed in countries around the world. The two countries competed for allies, weapons, and power. صعود الإنسان على سطح القمر، دي قصة ماشي، فيها شوية حقائق ماشي مع تكست وز سبيتش، كلام أو خطب هتحصل فيها. ذا سبيس ريس، طبعا سباق الفضاء ابتدى امتى؟ بعد ما العالم كان بيحارب بعضه كله، معظم دول العالم الكبرى كانت بتحارب بعضها في حاجه اسمها الحرب العالميه الثانيه. طبعا كانت القوى امريكا وروسيا كانوا في اتجاه واحد مع بعض، وفازوا في الحرب هما الاثنين، وبالتالي خرجوا من الحرب، emerged يعني خرجوا من الحرب العالميه ديت، وهم اكبر قوتين عالميتين في العالم. طبعا كانوا كل حكومه منهم، كل بلد منهم سواء امريكا او السوفيات، كان ليه سيستم بتاعه في الحكم، سيستم اوف جفرمنت. اليونايتد ستيتس was the champion of democracy، زعيمة الديمقراطية ماشي، بيقول لك دولة ديمقراطية اللي هي أمريكا، اليونايتد ستيتس. بس السوفيات، وايل السوفيات يونيون، كانوا defender of communism، يعني كانوا بيدافعوا عن الشيوعية، بنفسهم الشيوعية هي اللي تسود العالم. الديمقراطية هي حكم الشعب للشعب بالشعب، والشيوعية طبعا ليها علاقة في المساهمة والتحالف مع الفقراء وكده، يبقى الشعب كله قريب من بعض يعني. both countries، كلا القطرين دول اللي هي امريكا والسوفيات، wanted their government to succeed in the countries around the world. يعني كان السوفيات نفسهم العالم كله يبقى شيوعي، وكانت امريكا نفسها العالم كله يكون ديمقراطي. The two countries competed for allies، كانوا بيتصارعوا هما الاثنين من اجل يكونوا اكبر عدد من الحلفاء. الحلفاء يعني يقول لك ايه، يعني يبقى معايا فلان وفلان وفلان، فرنسا وانجلترا وكذا، ده اسمه allies، يبقوا حلفاء معاهم. او ويبونز او السلاح او الباور بصفه عامه. هو دي كانت منافسه بين القطرين. Both countries wanted to develop rocket technology for their own power and protection. The United States had an early victory by being the first to develop the nuclear bomb, but space was the next frontier. Although the Germans had been the first to develop modern rocket technology, rocket science had begun long before the war. كل البلدين امريكا والسوفيات كانوا عايزين يطوروا تكنولوجيا الصواريخ بتاعتهم، يعني نشوف مين الافضل فينا في صناعه الصواريخ، فور زير اون باور، عشان يستعينوا بيها في القوى العسكريه من ناحيه، او يحموا نفسهم من بعض من ناحيه، ممكن واحده فيهم تسبق الثانيه، فلازم يبقى في بروتكشن. The United States had an early victory by being the first to develop nuclear، يعني كانت الولايات المتحده اليونايتد ستيتس هي اللي سبقت في موضوع النيوكلير بومب الاول، القنبله اللي رمتها على هيروشيما وناجازاكي ماشي. بات سبيس بقى، ولكن السبيس كان النكست فرونتير. فرونتير اللي هو الحدود او الخطوه الجايه، هنا معناها الخطوه الجايه، نكست ستيب بقى، ده الحاجه اللي هم عايزين يوصلوا هما الاثنين. نكست فرونتير هنا معنى تارجت، اعتبر انها معنى تارجت. although the Germans، وبالرغم من ان الالمان بقى، خلي بالك بقى تاريخ الصواريخ اهو، اول ناس ابتدوا يتكلموا في الصواريخ او يعملوا صواريخ هم كانوا الالمان، Germans had been the first to develop modern rocket technology، هم اللي طوروا الصواريخ الحديثه دلوقتي عن طريق العلماء. rocket science had begun long before the war، من قبل الحرب ما تبتدي، واحنا عارفين ان المانيا كانت قوه كبيره جدا في الحرب العالميه الثانيه، وبالتالي كان علم الصواريخ عندها ابتدى قبل الحرب. A brief history of rockets.
The first rockets were developed in China in the 12th century. The Chinese had already invented gunpowder and fireworks. These rockets were weapons that were an extension of that technology. The technology spread through Asia, and then to Europe, when India used gunpowder rockets against the invading British. Britain then used them against the United States, as the lyrics to the Star-Spangled Banner relate, and the rocket's red glare / the bombs bursting in air. بناخد دلوقتي فكرة عن تاريخ الصواريخ وتطورها. أول ناس طوروا الصواريخ كانت الصينيين. امتى الكلام ده؟ في القرن ال 12، يعني سنة 1200 يعني 1200 وما قبلها، 1150 1600 وهكذا 1170 لغايه ما توصل 1200. ده يتقال عليه القرن ال 12. ذا تشاينيز بقى had already invented gun powder، البارود، حاجه اسمه البارود بنسميه بالعربي البارود. هم اول ناس اخترعوا البارود كانوا مين؟ الصينيين. ماشي. امتى؟ والالعاب الناريه كمان، والالعاب الناريه اللي بنشوفها دي هم اول ناس عملوها. these rockets بقى، ولكن الروكيتس were weapons، كانت ممكن تستخدم كاسلحه that were extension of the technology. يعني بقى اذا الصواريخ هي امتداد للباودر. الفكره الرئيسيه بتاعتها هي الجان باودر والفاير ووركس. ماشي. بعد كده اتطورت عشان تبقى صواريخ عسكريه بقى نستخدمها في الايه؟ في الحروب ضد بعض. The technology spread out from through Asia، خرجت من ايشيا لان طبعا الصين موجوده في اسيا، وبالتالي راحت الى اوروبا. ازاي الخطوه دي جت؟ لما الهند، انديا، ماشي، استعملت البارود ده، خدت التكنولوجيا دي من الصين، خدت تكنولوجيا البارود، صواريخ البارود يعني، ضد مين؟ ضد الغزاة البريطانيين، invading بريتين، يعني الناس المحتلين البريطانيين. اوكي. بريتين then used against، وبعد كده بريطانيا عرفت التكنولوجيا دي من الهنود لانها كانت عندهم، فراحت مستخدماها ضد امريكا في حرب بينهم هم كمان. وبالتالي الاغنيه اللي اسمها دي ليركس دي معناها الاغنيه اللي اسمها كذا ديت ستار تو ذا وور، هي كلمات الاغنيه، يعني دي كلمات الاغنيه اللي اسمها ذا ستارز بانر ريد. كانت بتتكلم عن ايه؟ كانت بتتكلم عن الكلام ده كله في الوقت دوت، عن البومب والروكيتس اللي بتتبخر في الهواء. كانت اغنيه قديمه تدل ان الناس دي كانت عارفه التكنولوجيا دي ساعتها. In 1898, a Russian school teacher, Konstantin Tsiolkovsky, proposed the idea of using rockets to explore space. Although deaf from childhood, Tsiolkovsky was an active inventor, and he developed the math that made modern rocket science possible. نقدر نقول في سنة 1898 مدرس يعني في مدرسة اسمه الطويل ده تسكوسكي، ماله عمل الراجل ده proposed an idea of using a rocket. ابتدى يقترح ليه الصواريخ نستخدمها بس نضرب بيها بعض، ما نخرج بيها من الارض ونكتشف الفضاء. هو ده كان التارجت بتاعه، تو اكسبلور سبيس. طيب وبالرغم من ان كان الراجل دوت اصم من صغره، هو كان اطرش يعني ما بيسمعش وهو صغير، لكنه كان اكتف وكان انفنتور، كان مخترع عظيم في نفس الوقت. اوكي. ومبدع. and he developed، وبالتالي طور علم الرياضيات، واللي خلى المودرن روكيت ساينس از بوسيبل. يبقى الراجل دوت قدر يخلي علم الصواريخ جائز التطبيق عن طريق دراسه ايه؟ الماثيماتكس. اوكي. The next great advance in rocket science came from an American, Robert H. Goddard. He experimented with liquid fuel for rockets. In 1926, Goddard tested the idea. The IT lasted for only 2.5 seconds and landed about half a football field away. Goddard's experiments continued, though, and his work changed how high and fast rockets could fly. التقدم الرهيب اللي بعد كده كان تقدم جامد يعني، كان في علم الفضاء، في علم الصواريخ يعني، جه عن طريق عالم امريكي اسمه روبرت جادرد.
عمل ايه الراجل ده؟ ابتدى يخترع الليكويد او الفيول، الوقود نفسه اللي هنحطه في الصواريخ. لازم بقى وقود يكون غير الوقود اللي احنا نعرفه. ماشي. عملوا امتى الكلام ده؟ سنة 1926. عمل ايه؟ ابتدى يشيك على، يعمل تيست على الايديا بتاعته. فجاب ملعب كورة، ماشي، وملعب كرة قدم ده كبير جدا، احنا عارفين قد ايه الملعب ده، وحط فيه حاجة زي صاروخ مصغر كده، وابتدى يطلقه من مكان لمكان. فقال لك في خلال، خد 2 and a half seconds، ثانيتين ونص، في 2.5 seconds الصاروخ ده جري وعدى نص ملعب الايه، الفوتبول فيلد اواي. يعني هياخد الملعب كله في 5 ثواني. ماشي. وبالتالي كده دي تجربه طبعا ناجحه جدا، وابتدى يطور بقى نفسه في التجربه دي. طبعا دي سرعه رهيبه جدا، كانت العربيات ساعتها مثلا تاخد المسافه دي في 3 دقائق ولا حاجه، فهو خدها في قد ايه؟ خدها في ثانيتين ونص، وده رقم جميل جدا. كده ده اسمه صاروخ بقى. ماشي. so and his work changed how high and fast the rocket could fly بقى. يعني هو مش مسألة ان الصاروخ مشي من مكان لمكان يمين شمال، لا، ده كمان لازم يطلع لفوق وينزل تاني كده. هو دي بقى عايز يشيك عليها او يعمل عليها تيست في الفترات اللي بعد كده. Hermann Oberth, another great rocket pioneer, published a book in 1923 about rocket travel into outer space. His writings inspired many small rocket societies around the world. In Germany, members of the Society for Space Travel experimented with rocket designs that eventually led to the development of the V2 rocket, used by Germany during World War II. طبعا جه بعد كده العالم الكبير هيرمان اوبرت، another great rocket pioneer، رجل خارق يعني، راجل مبدع في علم الصواريخ هو كمان، ماشي، رائد الرواد يعني. published، عمل كتاب سنة 1923 بعد الراجل اللي فات ده بفترة. وبعدين عن ايه بقى الكتاب ده؟ كان عن الروكت ترافل انتو اوتر سبيس. ده من خياله بقى، الراجل بيتكلم لما شاف الصاروخ بتاع الراجل اللي قبل منه جدر دوت، قال لك الله، طب ما طلع لفوق ونزل تحت، هنطلقه بقوه اكبر ونطلعه للفضاء، اوتر سبيس. ده كلام من الخيال. his writing inspired many small rocket societies around. دي ابتدت تجتذي، كانت الوحي والالهام بتاع الناس اللي بتهتم بالعلم ده، لكل الناس اللي حول العالم. قالوا معقول يجي صاروخ يطلع بره الارض ويخش بره؟ ليه لا؟ فابتدوا يفكروا في الموضوع ده. طبعا في المانيا اول ممبرز اوف ذا سوسايتي سبيس ترافل، هم اول ناس في المانيا ابتدوا بقى عايزين يجربوا القصه دي. روكيت ديزاين eventually led to development of the rocket V2. يبقى المانيا برضو زي ما كانت هي اول ناس دخلوا في علم الصواريخ، لا ده كمان هو اول ناس اهو في المانيا الممبرز دول ابتدوا عايزين يعملوا الديفلوبمنت ده بالروكيت اسمه V2 روكيت. يبقى اول صاروخ حاولوا يخرجوا بيه بره الارض ويطلع الفضاء كان اسمه روكيت، اسمه ايه؟ V2، used by Germany during World War II، أثناء الحرب العالمية الثانية. ادي أول صاروخ حاولوا يطلقوه أثناء الحرب العالمية الثانية. وبعد كده نشوف. After the war, the United States and the Soviet Union captured many unused V2 rockets. Many German rocket scientists came to the United States. Others went to the Soviet Union. يبقى بعد الحرب العالمية الثانية احنا عارفين اللي انتصر فيها أمريكا والسوفيت، انتصروا ضد الألمان. الألمان كانوا في الطرف الثاني، والألمان هم اللي عندهم الصواريخ دي اللي اسمها V2 روكيت. فطبعا خدوا الصواريخ، طبعا هم كابشرد يعني ايه، مسكوا الصواريخ دي خلاص، لان قبضوا على الالمان ودمروهم، فقدروا ياخدوا الصواريخ دي اللي هي ايه، لم تستخدم في الحرب، وشافوا التكنولوجيا بتاعتها بتتعمل ازاي. وكمان مش كده وبس، ده راحوا كمان واخدين شويه علماء من علماء الصواريخ من مين؟ من المانيا نفسها، وشويه منهم راحوا مع امريكا، وشويه منهم راحوا مع مين؟ مع السوفيت. وبعدين حصل ايه؟ The Soviet Union pulls ahead. On October 4, 1957, the Soviet Union launched Sputnik I, the world's first artificial satellite.
It was about the size of a beach ball, weighed about as much as an adult male, and orbited Earth in less time than it takes to watch a movie. يعني ايه الكلام ده؟ ذا سوفيت يونيون بولز هيد، يعني المقدمه في الاول تقدم بقى نحو الفضاء، كان للسوفيت. السوفيت هم اللي بداوا بالمقدمه، هم اللي ايه ابتدوا ازاي بقى. سنه في اكتوبر، يوم 4 اكتوبر سنه 1957 السوفيت عملوا اول سفينه او اول صاروخ اسمه سبونتيك 1. ده راح فين؟ ذا وورلد فيرست ارتفيشال ساتلايت، قمر صناعي. عملوا حاجه اسمها قمر صناعي يطلع فوق. قد ايه القمر الصناعي ده؟ it was about the size of beach wall، قد البيتش وول بول بالظبط، قد البيتش بول كرة الشاطئ. وزنه قد ايه؟ as much as an adult male، يعني وزنه حوالي 70 80 كيلو، قد واحد راجل كبير يعني، ماشي، حوالي من 70 ل 80 كيلو، وحجمه قد حجم كرة الايه اللي بنلعب بيها على البلاج. and orbited earth، ماشي، ولف حوالين الكرة الأرضية كلها في وقت أقل less time than it take to watch a movie، يعني أقل من ساعتين. ده إيحاء عن إنه لف حوالين الأرض، الكرة الأرضية كلها في ساعتين، يعني طلع من الأرض ولف حواليها ورجع تاني في خلال 2 hours only. أوكي؟ The Sputnik launch crossed a new frontier for human beings entering space. Its success captured the world's imagination. It also caught America off guard. Not only had they lost the race to space, but Americans also feared that the Soviets would now be able to launch nuclear missiles from Europe to the United States. طبعا اللي حصل دوت انها كونها تطلع اول قمر صناعي من روسيا، ده كده خلاص كان طبقا للخيال، فوق توقع الخيال بتاع الانسان في الدخول للفضاء، ماشي. النجاح دوت يعني كان اول شيء ممكن يتخيله، اقصى شيء ممكن يتخيله الانسان انه يطلع حاجه بره الارض او تطلع في الفضاء. وطبعا دوت حصل في غفله من الامريكان، امريكا اوف جارد، معناها في غفله من الامريكان، ما كانوش طبعا اتخطفوا في الموضوع ده كده، ان يحصل حاجه زي كده وهم ما بيبقوش ليهم الاسبقيه. مش بس عشان فقدوا السباق الاولويه، طبعا مين اللي طلع الاول كده؟ السوفيت هم اول ناس طلعوا الفضاء كده بالمنظر ده، ماشي. ولكن الامريكان برضو كانوا خايفين ان السوفيت ممكن دلوقتي يبقى لهم المقدره انهم كمان ايه، يقدروا يعملوا نيوكلير ميسلز. كده معاه صاروخ بقى ممكن يحط فيه حاجه نوويه كده ويضربها من ارضه على ارضي. يعني لو في صاروخ محطوط فيه قنبله ذريه او نوويه تتضرب من اوروبا اللي هي مقر السوفيت كبار من درجه انهم بيشغلوا اسيا او اوروبا، ماشي، من اوروبا الى اليونايتد ستيت، كده في خطر، كده في خطر. يبقى الامريكان لازم ايه، يتحركوا عشان يشوفوا القصه دي. While America was still reeling from the news, the Soviets chalked up another victory. On November 3rd, Sputnik 2 carried a dog into space. It was the first animal to orbit Earth. طبعا عرفنا في الديالوج اللي فات ان امريكا اتخذت على حين غره زي ما بيتقال، وفقدت الصدمه، خدتها فعلا في غفله منها، اوف جارد يعني في غفله منها، ولقت ان السوفيت سبقوها في الموضوع دوت. وكانوا خايفين مش مجرد انهم فقدوا السباق في البتاع دوت، الاولويه كانت السوفيت عليهم، لا كمان كانوا خايفين السوفيت يحطوا نيوكلير ميسلز، قذيفه صاروخيه او قذيفه صاروخيه نوويه تتضرب عليهم من اوروبا او من روسيا، من ايشيا على امريكا. فقال لك كده ما ينفعش. وفي نفس الوقت كمان وهي امريكا بقى خلاص اتجننت بقى انها حد يسبقها في الموضوع ده، وهي بتفوق من الصدمه، ده ريلينج ده اللي هو التمايل او الترنح، يعني واحد قايم من الدوخه كده لسه ما فاقش من الصدمه اللي هو كان فيها. النيوز دي لقى نيوز انيل، ايه هي؟ ذا سوفيتس تشوكد اجين، ده عملوا صدمه ثانيه ليهم. ايه هو الانتصار الثاني ده؟ في يوم 3 نوفمبر في نفس السنه اللي فاتت ديت، يعني كان ده في اكتوبر، بعد كده في نفس السنه حصل ايه؟ طلعوا اول دوج على سطح، او يعتبر اول كائن حي على الفضاء، اللي هو الدوج اللي اسمه بنسميه كلبه لايكا، هو كلبه كانت اسمها لايكا،
ماشي. it was the first animal to orbit earth. اول واحده او اول كائن ده يشمل بقى انسان او حيوان، اول كائن يلف حوالين الكره الارضيه كان دوج. America rallies. A few months later, in January 1958, the United States launched Explorer 1. This satellite carried some scientific instruments. The data gathered from this mission led to the discovery of magnetic radiation belts around Earth. Then, in July 1958, Congress passed a law that created the National Aeronautics and Space Administration, NASA. The United States was determined to win the space race. طبعا امريكا بقى ابتدت تحشد قوتها كلها، الحشد الامريكاني بقى، الحشد اللي هو الريلز ده، عايزين يفشدوا كل مسخراتهم بقى انهم ايه، يبقوا حاجه بقى في المقابل اللي السوفيت بيعملوه. فبعديها بشهور بسيطه جدا، لان الثاني كان في نوفمبر، يعني بعديها ب3 شهور تقريبا او شهرين وشويه، في نوفمبر في جانيوري من السنه اللي بعديها، ذا يونايتد ستيتس عملت اول حاجه او قمر صناعي او ما شابه اسمه اكسبلورر 1. ايه الساتلايت ده بقى؟ ده كان عليه some instrument scientific instrument بقى، مش هيطلعوا دوج بقى وكلام زي كده ويعملوا زي التانيين، لازم يسبقوهم بقى هم كمان. فطلعوا شويه آلات instruments ماشي لقياس عده حاجات. ايه هي بقى؟ the data gathered from this mission كانت ادتنا اكتشاف ان المagnetic radiation belt around the earth، عرفنا منها الحزام المغناطيسي اللي بيحيط بالكره الارضيه. يعني عرفوا معلومه اهي، مش مجرد طلعوا ناس ونزلوهم او طلعوا دوج ونزلوه، لا ده احنا دخلنا بقى في حاجات علميه دلوقتي. then in July بعدها ب6 شهور او 5 شهور في نفس السنه، الكونجرس الامريكي عمل قانون بخصوص كرييشن اوف ناسا. ناسا دي مشهوره جدا دلوقتي طبعا، بس اسمها هي اختصار ل4 حروف، الاولانيه بتبتدي ب NASA National Aeronautics and Space Administration اللي هي ناسا، خاصة بأبحاث الفضاء. ودي كانت اليونايتد ستيتس ديترمنت تو وين، ودي خلتها بقى هي اللي تبتدي بعد كده تتقدم تقدم رهيب في أبحاث الفضاء على الروس نفسهم كمان أو السوفيت. To the moon. The moon was the next frontier. The Russians again were leading the way. They crash-landed the spacecraft Luna 2 on the surface of the moon in 1959. Then they sent Luna 3 in orbit around the moon to photograph its dark side, the side that is always turned away from Earth. That was the first time anyone had seen it. Meanwhile, the United States launched 2 monkeys into space and recovered them from a splash landing in the Atlantic Ocean. طبعا السبق للقمر بقى، احنا خلاص خرجنا بره حدود الارض دلوقتي، وطلعنا احنا الاثنين، امريكا والسوفيت طلعوا هما الاثنين صواريخ طلعت بره، سواء ده بقى حط كلب يلف حوالين الارض، والتاني ابتدى يعمل يقيس قياسات حوالين الكره الارضيه. لا عايزين نخش في حاجه احسن بقى، سبق بقى بين الاثنين. قال لك مين اللي يسبق ويروح القمر الاول؟ برضه السوفيت، دلوقتي بقى اسمها راشن ماشي. راشن هم اللي على فكره يعني كان الاتحاد السوفيتي وحاجه كبيره قوي، مجموعه جمهوريات اتفككت وروسيا هي اكبرهم، عشان كده بنقول راشن ساعات او نقول سوفيت، الاثنين واحد في الفتره دي. ذا مون واز ذا فيرست نيكست، التارجت الجديد بقى بتاعهم هم الاثنين كان نطلع القمر، نروح القمر. فطبعا برضو الروس هم اللي ابتدوا السبق دوت. ازاي؟ عملوا سفينه اسمها لونا 2 وخلوها راحت لسطح القمر سنه 59. شوف فرق سنه بس كمان، يعني ابتدت الدنيا دي سنه 57 58 59 اهيت، عملوا لونا 2 عشان تبتدي في الكراش دوت ماشي. واول واحده رجعت طلعت على سطح القمر اللي هي السفينه اللي اسمها سبيس كرافت اللي اسمها ايه، سفينه فضاء او مركبه فضاء سنه 59. وبعدين عملوا لونا 3. ايه لونا 3 دي بقى راحت لفت حوالين القمر كله كمان، ومعاها فوتوغراف وصورت الجانب المظلم من القمر، ما تقدرش تصور الجانب المضيء
لان الشمس ضاربه فيه، ماشي. اتصورت الجانب المظلم من القمر، الدارك سايد ذات از always turned away from the earth، اللي هو بيدي ظهره للشمس، للارض، ماشي. that was the first time anyone had seen، اول مره حد يشوف الكلام ده. يعني هو دايما الشمس بتيجي من ناحيه والقمر يعني المهم في النهايه ان تصوروا الجانب المظلم من من القمر. في نفس الاثناء ديت بقى، في نفس الوقت دوت، يونايتد ستيت بقى كانت برضو بتلعب، يعني هي شغاله هي كمان، راحت حاطه 2 مانكيز انتو سبيس، طلعت 2 قردين للفضاء هي كمان. ليه بقى؟ and discover splash landing in the Atlantic Ocean. مش مجرد طلعتهم وبس، لا دي طلعتهم واستقبلتهم تاني، يعني طلعوا ونزلوا كده، قدرنا بقى نعمل ايه؟ نعرف نطلع حد ونجيبه تاني، مش نطلع حد ونرميه بره. وبالتالي قدرت تطلع 2 كائن حي ورجعوا تاني عشان تعمل عليهم اختبارات. اذا نجحت الاختبارات على القرود يبقى ممكن بعد كده فعلا الانسان كمان يطلع وينزل هو كمان، فده كانت خطوه مهمه هي كمان. يبقى في وقت ما كانت روسيا تطلع القمر، كانت الولايات المتحده الامريكيه اليونايتد ستيتس بتشوف امكانيه ان الكائن الحي يروح ويرجع، مش يروح ما يرجعش، ماشي. شوف بعد كده. The Russians then stunned the world by sending the first human into space. Cosmonaut Yuri Gagarin entered Earth's orbit in Vostok 1. About a month later, the United States launched astronaut Alan Shepard into space on Freedom 7. التحدي زاد اكتر، وبرضه الروس ليهم الاولويه، او السوفييت عملوا ايه؟ مين يطلع انسان الاول؟ راح برضه طلعت روسيا او السوفييت طلعوا عالم اسمه يوري جاجارين، رائد فضاء اسمه يوري جاجارين، اول واحد فعلا في التاريخ كبني ادم يطلع الفضاء. يبقى احنا دلوقتي طلعنا 3 حاجات، طلعنا دوج، وبعد الدوج طلع 2 مانكز، الدوج كان من روسيا، وبعدين 2 مانكز من امريكا، وبعدين انسان، اول انسان كان يوري جاجارين منين؟ من روسيا او السوفييت، وطلع على سفينه فضاء اسمها فوستوك 1، وده كان اسمه ايه؟ لف حوالين الكره الارضيه كلها، شاف الارض كلها من فوق، اللي هو ايه؟ ايرثز اوربت، ماشي. وبعديها بشهر، شوف السبق احتدم ازاي، بعديها بشهر يونايتد ستيتس لانشد استرونت الان شيبرد، طلعت واحد اسمه الان شيبرد برضه للفضاء، وكان على سفينه فضاء اسمها فريدم 7، سباق على مستوى عالي بين الاثنين. The United States was ready to make a bold move ahead. President John F. Kennedy had a plan, and he shared it in a speech to the United States Congress on May 25, 1961. He asked the nation to pull together to meet the challenge of putting a man on the moon. طبعا اليونايتد ستيتس بعد كده بقى ريدي تو ميك بولد، اداها الجرأه، حصل لها الجرأه بقى الاجتراء الاكتر انها تتقدم بقى، قالت لك احنا خلاص كده احنا تقريبا ممكن نسبق، طالما كل شويه الروس هم الاول، كل حاجه لو تلاحظ في اللي فات روسيا او السوفييت هم الاول، وبعدين امريكا تعمل زيهم، قال لك لا عايزين بقى احنا نبقى لنا المقدمه، موف اهيد. ازاي؟ فجون كينيدي رئيس امريكا ساعتها سنه 61 قال لهم ايه يا جماعه، احنا نعمل بلان بقى بعد كده ان احنا كلنا نتكاتف ونتحد، بحيث نبقى احنا دايما في الطليعه او في المقدمه الفتره الجايه، ونحط اول انسان على سطح القمر، لان جاجارين ما طلعش على سطح القمر، ده جاجارين بتاع روسيا دوت عمل ايه؟ جاجارين لف حوالين الارض بس، يعني كان جوه مركبه فضاء لف حوالين الارض ورجع تاني، ده ما يهمناش، ده احنا عايزين بقى واحد يطلع القمر ويقف عليه. ده كان التحدي الامريكي اللي فعلا قدروا يتحدوا ويكسبوه. هنشوف كده في الرساله الجايه. From President John F. Kennedy's speech to Congress, May 25, 1951. Now it is time to take longer strides, time for a great new American enterprise, time for this nation to take a clearly leading role in space achievement, which in many ways may hold the key to our future on Earth. خدنا جزء من خطبة كينيدي، جون كينيدي إلى الكونجرس سنة 61، ماي 25 1961. قال لهم إيه بقى الراجل ده؟ بيقول لهم now it is time to take longer steps، عايزين
ناخد خطوة فعالة بقى، خطوة متقدمة جدا، ماشي، خطوة كبيرة نسبق الروس بيها. تايم جريد تو نيو امريكان انتربرايز، ان احنا عايزين ناخد المغامرة بقى ونبقى احنا فعلا اللي لينا الطليعة في اللي جاي. ازاي بقى الكلام ده كله؟ عايزين نقود، ماشي، السبيس اتشيفمنت ونفرق عن الروس فرق كبير. ازاي؟ which in many ways may hold the key of the future of the earth، عشان نغير مستقبل الارض بتاعتنا. Recognizing the head start obtained by the Soviets with their large rocket engines, which gives them many months of lead time, and recognizing the likelihood that they will exploit this lead for some time to come in still more impressive successes, we nevertheless are required to make new efforts on our own. For while we cannot guarantee that we shall one day be first, we can guarantee that any failure to make this effort will make us last. But this is not merely a race. Space is open to us now, and our eagerness to share its meaning is not governed by the efforts of others. We go into space because whatever mankind must undertake, free men must fully share. طبعا اعترف كينيدي في الخطاب بتاعه بان الافضليه كانت للسوفييت في الفتره اللي فاتت كلها، عشان عندهم المحركات بتاعت الصواريخ الاكبر من اللي عندنا، وده اداهم الافضليه طبعا في الشهور اللي فاتت دي كلها علينا، ماشي. ولكن احنا مش عايزينهم يستغلوا النجاح ده باستمرار، اكسبريسيت انهم يستغلوا الكلام ده باستمرار طول الوقت، ويفضلوا هم دايما الانجح وهم المتقدمين عندنا. وبالتالي احنا عايزين نعمل نيو efforts اون اور اون، لازم نجتهد اكتر من كده for a while، عشان ما نقدرش دايما كل مره يطلعوا هم الفيرست واحنا اللي بعديهم. we can guarantee that failure to make this effort، لازم إذا ما قدرناش نعمل كده هنفضل دايما احنا التابعين ليهم، هم يسبقوا واحنا وراهم. هو ما كانش عايز كده طبعا، نفسه يطلع الفيرست، اوكي، but this is not merely a race. ده مش مجرد سبق عادي، مش حكايه سبق. السبيس از اوبن ناو تو اس ناو، السبيس اتفتح لنا، احنا خلاص عرفنا كل حاجه فيه، ماشي. and our eagerness، والحماس بتاعنا ان احنا لازم يكون لنا الافضليه دايما، مش نكون بقى محكومين بمجهود الاخرين، مش هم يطلعوا يبعتوا انيمال انا ابعت انيمال، هم يطلعوا يعملوا استكشاف بره انا اعمل استكشاف بره، وبعد كده هم يطلعوا بانسان او انا طالع بانسان. احنا عايزين نعمل خطوه فارقه ما يقدروش يعملوها، ونكون احنا لنا الافضليه فيها، وجو انتو سبيس. احنا لازم، عشان ايه؟ عشان البشريه، احنا رايحين للفضاء عشان البشريه محتاجاه. undertake free men must fully share. اوكي. I believe that this nation should commit itself to achieving the goal, before this decade is out, of landing a man on the moon and returning him safely to the Earth. No single space project in this period will be more impressive to mankind, or more important for the long-range exploration of space, and none will be so difficult or expensive to accomplish. But in a very real sense, it will not be one man going to the moon if we make this judgment affirmatively. It will be an entire nation. For all of us must work to put him there. البراجراف ده ملخصه ان هو بيقول احنا لازم يكون لنا الاسبقيه، مش كل مره هم يعملوا حاجه. انا الهدف بتاعي دلوقتي كامريكا ان انا مش مجرد اطلع القمر وخلاص، لا، ده انا احط انسان فوق ويقعد هناك فتره وبعدين يرجع سليم للارض، to return back safely to the earth، ماشي. مشروع الفضاء دوت لابد انه يتحقق فيه القصه دي، ونكون احنا قبل الروس. وبالتالي لابد ان احنا نعمل الكلام ده كله على نحو المثبت، اللي هو بطريقه ايجابيه، ماشي. for all of us to make must work put him there. احنا لازم نبذل كل قصارى جهدنا، كان تحدي غير طبيعي، لازم احنا اللي نسبق، يعني لازم احنا اللي نسبق كيونايتد ستيت، نسبق السوفييت في الخطوه دي تحديدا. بعد كده حصل ايه؟ Let it be clear,
that I am asking the Congress and the country to accept a firm commitment to a new course of action, a course which will last for many years and carry very heavy costs. If we are to go only halfway, or reduce our sights in the face of difficulty, in my judgment it would be better not to go at all. خلينا نكون واضحين مع بعض. ده بيقول للكونجرس اللي قدامه. انا بسأل الكونجرس now and the country to accept firm. عايزين بقى نتشكل الهيئة الكبيرة اللي تشجع الكلام ده، الاكشن ده انه يتعمل ماشي for last many years and to carry very heavy cost whatever، مهما كانت التكلفة بتاعت الكلام ده كله ما يهمنيش. if we are go only halfway، مش معقول نمشي لغاية نص الطريق وبعدين او reduce our sights on the face difficulty ونرجع تاني عشان الطريق صعب. ما ينفعش احنا مشينا ولقينا الطريق صعب وبعدين نرجع تاني، لا احنا عايزين نكمل الطريق للنهاية. ايه نكمل الطريق للنهاية؟ ان احنا نوصل للقمر. no way ننزل انسان هناك ويقعد شوية وبعدين يرجع. ده التحدي اللي احنا لازم نكسبه. Spying eyes in the sky. While the United States was working on a manned lunar mission, events on the ground were getting tense. The United States and the Soviet Union were getting into conflicts as the Soviet missile sites being built in Cuba. With Cuba only a short distance from Florida, missiles fired from these sites could easily strike the United States. Meanwhile, the Americans had a missile base in Turkey near the Soviet border. For 2 weeks the Cuban Missile Crisis threatened the world with nuclear war. Eventually, both countries stepped back from the brink. طبعا ابتدينا بقى في التجسس على بعض بقى. spying eyes in the sky، ابتدينا نتجسس على بعض احنا الاثنين، البلدين يتجسسوا على بعض بقى في اقمار صناعيه دلوقتي كده. ففي الوقت اللي كانت امريكا بتخطط ان تطلع الانسان على سطح القمر اللي هي ماند لونر ميشن ماشي، دي معناها التخطيط للانسان يطلع على سطح القمر ماشي. الاحداث على الارض كانت بتتطور بتنشنه تنس، كان في تنشن بين البلدين. ازاي؟ The United States and Soviet Union were going into conflict. حصل بينهم نزاع على ايه بقى؟ ليه النزاع ده؟ لان السوفييت تساعدوا، كانوا عايزين الشيوعيه بتاعتها الكوميونيزم انها تنتشر في العالم كله. الله. امريكان اير سبوت، كان في بقى طيارين امريكان بره عرفوا حاجه مهمه جدا. عرفوا ايه؟ ان السوفييت ميسل سايتس، القواعد الصاروخيه للسوفييت ابتدت تتبني في كوبا. كوبا كانت تقريبا تبع السوفييت، او يعني هي بلد مستقله وكل حاجه، بس اكيد كانت محتله بالسوفييت او في اتفاق بينها وبين السوفييت انها تبني قواعد هناك. يبقى السوفييت بنوا قواعد عسكريه ليهم في كوبا ماشي. ليه؟ ويز كوبا اونلي، لان كوبا دي على مسافه. فطبعا كوبا دولة شيوعية مع كوميونيزم مع السوفييت ومعاها، فبنوا عندها قواعد عسكرية. طب أمريكا ترد إزاي على الكلام ده؟ راحت أمريكا راحت تركيا، وتركيا قريبة من السوفييت، وحطت على الحدود بتاعتها برضه هي كمان الميزل بيز، قاعدة الصواريخ هي كمان حطتها عند فين؟ على حدود تركيا، لأن تركيا صديقة لأمريكا في الوقت ده. طب فور 2 ويكس، لمدة أسبوعين بقى، ذا كوبا ميسلز كرايسيس، ابتدى العالم كله بقى يتكلم عن ايه؟ عن التهديد، التهديد النووي اللي ممكن صواريخ نوويه تتضرب من كوبا على امريكا تدمرها كلها، وكمان في نفس الوقت ممكن امريكا تضرب من تركيا على السوفييت، وبالتالي الدولتين كده دلوقتي على اهبه الاستعداد لضرب بعض. قال لك لا خلاص، فالاثنين ستيب باك فروم ذا برينك. اوكي، رجعوا تاني هما الاثنين الى الخط الرجعه اللي هو على شف على الخط الحدود يعني مره تانيه. اوكي كمل. Still, there was a lot of mistrust. Space missions gave both countries another way to spy on each other from the air.
Both countries soon developed spy satellites that would allow them photograph and monitor each other from space. يبقى كده خلاص بقى احنا عندنا دلوقتي امكانيه ان احنا الاثنين كل واحد يعرف كل حاجه عن التاني. ليه؟ شايفه من فوق من الفضاء، ومحدش يقدر يضرب صاروخ التاني اصلا، صاروخ القمر الصناعي بتاع التاني. فاصبح في سباق من نوع تاني، هو سباق التجسس، سباي ساتلايتس، اقمار التجسس. بقت امريكا ليها اقمار تجسس على السوفيت، والسوفيت لهم اقمار تجسس على الروس. يبقى العمليه كده حلوت. Reaching for the moon. Although the Soviets dominated early in the space race, things were about to change. The Americans did not seem to be making progress, but they were. Each NASA mission built on the previous one. The Soviets said publicly that they were not trying to reach the moon, but they worked covertly on that project as well. Their efforts were less successful, though. As it turns out, the Soviets were using many smaller engines while the Americans were using a few large ones. In the end, the Soviets never did put a man on the moon. طبعا ريتشنج ذا مون بقى، نشوف بقى امريكا والسوفيت ايه اللي حصل بينهم في موضوع السباق على على المون. دلوقتي بالرغم ان السوفيت هم اللي كانوا مسيطرين دومينيتد في الفتره اللي فاتت كلها على المهيمنين على القصه دي كلها في الاول، الا ان ما جينا بقى في حته الاقمار على المون ما الامريكان هم اللي سبقوا. ازاي؟ the American did not seem making progress. برضو الامريكان ما كنتش تحس انهم هيقدروا يسبقوا برضه، ولكن الناسا ميشن اللي هي الهيئه بتاعت الامريكان في الابحاث الفضاء هي اللي ابتدت اول حاجه في التخطيط للكلام ده. ازاي؟ The Soviets said publicly ماشي that they were not trying to reach the moon. هم قالوا احنا مش عايزين نوصل للقمر، مش مناش يعني مش عايزين الحته دي. but they worked compared to on that project as well. يعني هم اعلنوا حاجه وبيعملوا حاجه تانية. لا هم فعلا كانوا بيخططوا، بس بيقولوا مش حاطين في نيتنا ان احنا نطلع. وبعدين their effort were less successful. كان عشان كده برضو ما فيش حماس قوي، فما كانوش ناجحين قوي في الحته دي، ما نجحوش. ولكن اذا رجعنا لورا نلاقي السوفيت غلطتهم كانت ايه؟ انهم بيستعملوا محركات صغيره شويه عشان يوصلوا بيها للقمر، انما الامريكان كانوا بيستعملوا محركات كبيره لارج وانز، اوكي، عشان الخطوه دي. في النهايه السوفيت فعلا ما قدروش ابدا يحطوا انسان على سطح القمر في الفتره دي. Apollo I won the American mission. Apollo I won the American mission that would land the first men on the moon. Was made up of several parts. The Saturn V rocket would power it into space. The Columbia Command Module would take the astronauts into lunar orbit landed on the moon's surface. ازاي نهبط على سطح القمر بانسان بقى؟ فاول سبقه هو حصل عن طريق ابولو 2. ايه ابولو 2 دي؟ امريكان ميشن، اسم الامريكان ميشن يعني المهمه كانت اسمها ابولو 2. that would land for first men on the moon. ازاي؟ was made up of several parts. عده اجزاء، انا شايفهم ثلاثه. هنقول الجزء الاول هو ايه؟ ساترن في روكيت. ده عمل ايه بقى الساترن في روكيت ده؟ الجزء الاول من المهمه ان هو اداها قوه الدفع وتباور ات انتو سبيس. كويس. كان متثبت فيها حاجه اسمها كولومبيا كوماند مديول، ده اللي بياخد الرائد الفضاء نفسه يحطه. يبقى ده كان متثبت في الصاروخ وهو بينطلق. هيجي عند مرحله معينه ينفصل عن الصاروخ دوت وينزل ايه على اللونر اوربت، ماشي، القمر اللي هو الاوربت اللي حوالين القمر. وبعدين ذا ايجل لونر مديول بي ذا بارت ذات لاند. وبعدين يجي الجزء الثالث اسمه ايجل زي النسر يعني، ياخد الانسان بالمركبه اللي هو فيها وينزل بيه يحطه على سطح القمر. يبقى 3 مراحل، فعلا عمليه مش سهله، ماشي. قوه دفع عن طريق صاروخ، وبعدين كولومبيا دوت ياخده يلف بيه في الاوربت اللي حوالين القمر، وبعدين الايجل لونر ياخده ويحطه على سطح القمر نفسه وينزل بامان هناك. دي كانت المهمه اللي اسمها لونر لاندنج.
The voyage began on July 16, I-969. Aboard Apollo I-1 were Neil Armstrong, Michael Collins, and Edwin Buzz Aldrin, Jr. Everything went as planned. After reaching lunar orbit, Armstrong and Aldrin boarded the Eagle and landed it on the moon on July 19, with Armstrong famously reporting, "The Eagle has landed." As Armstrong descended the ladder to become the first person to set foot on the moon, he said, "That's one small step for man, one giant leap for mankind." نفهم من كده ايه الرحله بقى اللي فات ده كان تخطيط للرحله. دلوقتي هو هيبتدي الرحله بجد بقى. فعمل ايه؟ يوم 16 جولاي سنه 69 طلعت رحله ابولو 2 اللي كان قائدها مين؟ نيل ارمسترونج، اللي هو اول انسان حط رجله على سطح القمر فعلا. وكان معاه ميشيل كولينز وادوينز، الثلاثه دول طلعوا مع بعض. everything went as planned، كل شيء مشي زي ما هم مخططين بالظبط. ماشي. after reaching lunar orbit، اول بقى يبقى اول حاجه قوه الدفع بالصاروخ، وبعد كده الكوماند دوت خدها وبعدين عمل لف بيها في اللونر اوربت اللي هو المدار القمري اللي حوالين القمر. ارمسترونج اند ادلر بوردد ذا ايجل، هما الاثنين راحوا ايه ماشيين بالبوردد ايجل ديت اند لاندد ات اون، مسكوا يعني كانوا جوه الايجل ديت الجزء الثالث من الكومبوننتس. وبعدين اون ذا مون اون جولاي 19، 3 ايام، تخيل انت 3 ايام الرحله 3/16 في خلال 3 ايام وصلوا القمر. ويز ارمسترونج فيموسلي ريبورتنج، طبعا هو ارمسترونج هو اللي كان مشهور اكتر، وهو اللي قال جملته الشهيره اللي هي ايه بقى؟ ذا ايجل، النسر يعني، ذا ايجل هاز لاندد، ده طبعا فرحه عارمه. قال طبعا في كوميونيكيشن مع القاعده تحت مع ناسا، قال لهم الايجل هاز لاندد as Armstrong descended، وكمان بيقول ايه، مش بيقول، هو وقف عند الكلمه دي eagle has landed. ليه بقى؟ لان Armstrong descended the ladder to become the first person، هو اللي نزل السلم من سفينه الفضاء اللي لسه على سطح القمر، وهو اللي نزل قبل زميله او قبل الاثنين اللي معاه، هم كانوا 3 ماشي. فنزل قبليهم هو وحط رجله، وبالتالي قال ايه؟ لان هو the first person to set foot، اول واحد حط قدمه على القمر. he said that's one small step for man, one giant leap for mankind، هذه خطوة عظيمة للبشرية